السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي واخواتي في كل مكان، ازيكم وعاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وسعادة. النهاردة هنكمل فيديوهات الفيتامينات واهم الفيتامينات اللي لازم نقدمها للعصفور. هنتكلم وهنشرح فيتامين أ د س ه. الطبيعي منه بيبقى موجود في البطاطا وفي الجزر وموجود في السبانخ. انما طبعا احنا بنعتمد على الصناعي عشان خاطر العصافير ما بتاكلش ساعات كل انواع الخضار، فبندي الفيتامين المستورد الالف د س ه عشان يعوض طبعا العصفور عن حاجات كتيرة جدا مش بيلاقيها في الاسر او مش بيلاقيها في الحبس يعني. فهنغسل طبعا اول حاجة المسقة بتاعتنا كويس جدا وننضفها كويس. في اماكن طبعا بتبقى في المسقة ما بنعرفش ننضفها كويس وايدينا ما بتوصلهاش، فيفضل ان احنا نستعمل فرشة السنان عشان خاطر نوصل لكل الاماكن اللي مش قادرين نوصل لها. النظافة دي مهمة جدا، ان احنا لازم ننضف المسقة بتاعة الشرب يوميا، يعني لازم طبعا نهتم بالنظافة المسقة كل يوم عشان خاطر نتفادى اي امراض ما تجيش للطيور خالص باذن الله. فاحنا قلنا طبعا ان هو بيخلي النتاية الف د س ه ان هي البيض بتاعها يبقى انتاج كويس. في بعض العصافير او بعض النوتي بتدي من اربع بيضات وما بتزيدش عن كده. ليه دوت؟ عشان خاطر طبعا جسمها مفهوش فيتامين أ د س ه اللي هو بيساعدها وبيحفزها على زيادة البيض وزيادة الخصوبة كمان عند الذكر، فده محفز قوي طبعا. في فيتامين A ده مضاد أكسدة، فيتامين د طبعا عشان الشمس والكالسيوم، فده بيساعد على تكوين القشرة طبعا وبيخلي القشرة اللي هي مش سميكة قوي ومش خفيفة قوي. فلو سميكة طبعا احنا عارفين طبعا اكيد سمعنا ان هي العصفور بيتحبس جوه البيضة وبيموت ما بيعرفش يخرج، فهو بيعادل وبيظبط الحتة ديت عند العصافير. طبعا بيقوي العظام كمان. لو الفيتامين ده نقص من جسم العصفورة او العصافير عامة بشكل عام يعني بيحصل مشاكل طبعا، وطبعا الانتاج بيقل. غير كده ان هو بيرفع مناعة العصفور وبيحصنه ضد اي امراض. عند الذكر كمان بيخصبه وبيخلي الحيوانات بتاعته المنوية تبقى موجودة وقوية بنسبة 100%. فده ضروري جدا يا جماعة فيتامين أ د س ه. أنا دايما بقعد أتكلم عليه وبشرحه دايما على طول. طيب إمتى بقى ندي العصافير أو إمتى ندي جرعاته إزاي ومين اللي ياخد الفيتامين؟ طبعا لو عندنا زغاليل ما بنديش أبدا الزغاليل إلا بعد ما يكملوا ال 35 يوم. بعد ال 35 يوم بندي الزغاليل. ما ينفعش طبعا ندي في وضع البيض، يعني لما يكون في بيض ما ينفعش ندي الفيتامين. كمان بنديه للعصافير اللي هي خارجة من إعياء، يعني خارجة من تعب أو أي مرض، فإحنا بنديه للعصافير اللي خارجة من إعياء. الفيتامينات كلها مهمة عشان خاطر الكالسيوم والأحماض والأملاح بيظبطوا طبعا ويعملوا توازن للعصفور وجسم العصفور ويلبوا احتياجاته. فاحنا خلاص خلصنا الغسيل كويس جدا. نبدأ بقى نوريكم ازاي احنا بندي فيتامين. جرعته بتبقى قد ايه؟ هي بتبقى نقطة واحدة بس، نقطة واحدة على المسقة اللي هي ال100 مللي اللي هي دي، ما بنزودش. عشان في ناس بتسمع برضك، بعض الناس اللي بيتكلموا عن الجرعات كل واحد بيبقى بيتكلم بجرعة شكل وبيقول اللي عنده، فما بيعتمدش طبعا على الصح، ما بيعرفش الصح فين. بس انا اقول لكم ان الصح احلى حاجة او اصح حاجة انصحكم بيها ان انتوا تقروا الجرعة من خلال النشرة بتاعة العلاج، بتبقى مكتوبة على العبوة وبتبقى في نشرة، هي دي الاحسن وبتديك النسبة الصح المطلوبة. فيا ريت نعمل كده وما نسمعش للناس اللي يقول لك ادي كذا وكذا وهو ممكن ما يكونش فاهم كويس يعني. نظبط الجرعه مهمه جدا عشان خاطر لو زادت في جسم العصفور الفيتامين بيعمل مشاكل، وبيعمل مشاكل في الكلى كمان بتاعه العصفور، يعني الكلى بتاعته بتتضرر جدا جدا. فعشان خاطر ناخد بالنا ما نضرش العصفور فنديله الجرعه مظبوطه، هي نقطه واحده بس يا جماعه على المسقه. وما نملاش برضك المسقه يعني على الاخر ونسيحها كده، لا هي برضك ايه يعني 3/4 المسقه نملاها ميه. نديله الفيتامين دوت بيبقى مش طول الشهر انا سمعت ناس بتدي الفيتامين دوت طول الشهر،
بتدي فيتامين أ د س، ده غلط جدا. لا هو مش كده خالص، هو احنا بنديه 4 أيام بس، 4 أيام، ونريح بعد ال4 أيام يومين، ندي ميه نضيفه، ميه شرب نضيفه، وبعدين ندي بقى الفيتامين اللي بعده. بس هي كانت حلقه قصيره جدا النهارده عن فيتامين أ د س ه واهميته للطيور. فيا رب اكون افدتكم، اتمنى ان انا ما كنتش قصرت النهارده في اي حاجه، وان شاء الله استنوا مني معلومات جديده ومفيده. لو انت لسه بتتابعني اول مره تشوفني، يا ريت تضغط لايك واشتراك، أبقى انا مبسوط جدا طبعا وسعيد. واتمنى يا رب اشوفكم دايما على خير، والسلام احلى ختام. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.